عسلامة عسلامة، سامحوني excusez-moi. عسلامة، مرحبا بكم، واش راكم؟ مرحبا مرحبا، أهلا Perle d'Orient، عسلامة، مرحبا tous les Algériens et les Algériennes partout dans le monde. واش راكم؟ Inch'Allah vous allez bien. Shiraz, salam, عسلامة، واش راكم مع رمضان؟ Ça va, vous allez bien. Khatifa, bonjour. Mehdi, salam. Harizi, aslama. Salam, salam. Nadira. والله الحمد لله نادرة تاوتي. نقولوا الحمد لله، رمضان خفيف ما فيه والو، مي le manque de sommeil يقتلنا. moi j'en peux plus hein. on dort pas ما كاش نعاس ما كاش رقاد. فوالا والله ما فيه لا جوع لا عطش لا والو، mais on dort pas. Voilà. Donc voilà, هذه هي. Cyrine, bonjour. Merci beaucoup. يعطيكم صحة. Merci pour vos messages. Merci pour vos encouragements. ويعطيكم الصحة. Merci اللي توحشوني، ما توحشتكم بزاف. Une semaine, c'est-à-dire je fais des lives une fois par semaine. Mais on dirait شهر. Salam de Marseille. Aslam Anas Marseille. Aslama, Nawel, Hinda. Ça va, alhamdoulilah, tout le monde va bien, Inch'Allah, tout marakou bkhair. Donc, comme je l'ai dit, marhaba tous les Algériens partout dans le monde, les Tunisiens, les Marocains, tout le monde, tous les musulmans. Voilà. Alors, اليوم واش عندنا؟ il est 15h, enfin 13h, في الجزائر. عندنا سفيرية. Inch'Allah. Et puis on a aussi on a le خبيز تونس. عندنا تاني خبيز تونس. Donc voilà, on va commencer على بركة الله. نبداو. Donc on va commencer. احنا في تركيا راهو le confinement vendredi, samedi, dimanche. الحالة راهي خطيرة، الحالة راهي ما تعجبش. ربي يجيب الخير ان شاء الله. Donc voilà. هذه هي. قولوا لي لا راكم تشوفوا مليح. Ça va, vous voyez bien. Voilà, normalement هكذا c'est bon. Feria Soukan Aslama. Nadira, j'ai fait Sfiria algéroise à ma manière. Très bien, très bien. Normalement ما فيهاش بزاف. سي كلاسيك، سفيريا سي كلاسيك. نسيمة أنصر أسلامة، مرحبا بك. والله الحالة راهي سافا با دو تو. حنا راهم عندنا قريب 63000 كا، قريب 63000 كا par jour. C'est énorme.
ربي يجيب الخير، هذا ما كان، ربي يجيب الخير. دونك فوالا احنا نبداو. جميله عليكم السلام. عسلامه ديدي، مرحبا بك خويا، عسلامه. دونك حنا نبداو بوغ جو بريفير نبداو بخبيز تونس. الوغ الحاجه الاولى نديرو الشربات الطيب باش تبرد لنا، ابري ندورو الخبيز تونس باش من بعد ندورو باش يبرد لنا في لافان تاع لو لايف. ماذا بيا نقسم ونوري لكم، دونك نعطيو الوقت باش يبرد. فوالا الوغ بوغ الشربات هي كيسان تاع 200 مليلتر يكفيونا، مي انا حندير هادوما تاع 300 مليلتر. نحب الشربات تقعد لي توجور، نخلي شويه الشربات نسيبها. فوالا الوغ بوغ الشربات انا ندير لو سيرو تاع خبيز تونس. انا ندير كاس سكر وزوج كيسان ما. فوالا كاس مع زوج كيسان. بسم الله، واحد وزوج. سي لو ميم سيستيم. نعصرو له شويه قارص ولا اون ترونش دو سيترون سي كون فو فولي. انا ندير له شويه قارص، ما نعملش لا ترونش. فوالا هايديك اكزاكتومون اون كويير ا سوب تاع القارص، ونخليه ديك يبدا يغلي. نحسب له 10 مينوت ابوبري 10 15 مينوت ونطفي له الفرن. فوالا دوكا ندورو لا بريباراسيون تاع خبيز تونس. انا جو بريفير هي، شوفوا ما تسحقوا ني بيترا ني باتور، بصح اون فوا وتجي تشهي وتجي خفيفه وتجي مشربه وتجي تري بيان. مي باش تجي انكور تري بون اي تري ليجير ولا غير وحدي، درتها في لا ديرنيير فوا درتها في باتور ولا بيتران ولا فريمون. كي نخبطوا هذاك ولاد الدجاج مع السكر يولينا كوم اون كريم، تجي انكور بلو ليجير. فوالا دونك واش نديرو؟ خبيز تونس كيما تعرفوا كلشي كيلا. نبداو بولاد الدجاج. بسم الله. يدخلوا بالك 4 حبات، كوم يدخلوا بالك 3 حبات الا كانوا كبار. زوج، ثلاثة. هادو سي دي زو مويان، راهم جاوني 4 حبيبات. دونك فوالا 4 حبات ولاد الدجاج. لو سكر نديرو، انا ندير توجور ندير 3 كار. لغة الضاد سلام عسلامة، الله يتوحشك الخير. ميرسي بوكو ماما، انا توحشتكم. ماما انا توحشتكم. صافي اون سيمين اون ديري جو سي با كومبيان. انا ندير توجور لو سكر موان 2 دوا. هامليك راهم ناقصين 2 دوا على كاس سكر. ونخليه سوا ديرو بالباتور سوا ديرو هكذا يدور شويه.
sucre, on n'a plus besoin. سلام صباح الرحمن الله يسلمك جهيدة صحة رمضانك aussi صباح الحمد لله ان شاء الله انتم راكم بخير خولة تاج سلام مامون كويزين سلام سلام ناس بومرداس نادية شريفي عسلامة رمضان مبارك نبغى الجناح سلام نوريا بونجور ختيتي عسلامة عيشة سكان نو با encore pas encore bonsoir Fafou bonsoir Aslama Vous n'avez rien raté, درنا غير الشربات راهي طيب ولي زو مع السكر سي تو سلام وسيلة GSM عسلامة فاطمة دهار صحة رمضانك aussi merci beaucoup نيسوم سلام حبة أزول وداد بونجور سلام سلام عسلامة نوال فاتحة يحيوي سلام كروفير صحة رمضانك يسلمكم ميرسي صحة رمضانكم ناس شيراكا هذيك الرحمة لا لا Voilà. Vous voyez donc انا نفرغو هنا باش تشوفوا خير نفرغو dans un récipient باش تشوفوا bien بسم الله voilà c'est-à-dire que انا خبيز تونس ما الفن ندير غير هكذا بالفوي برك لي زوف والسكر ومن بعد نرمي لو ريست مي اون فوا هكذا ولا غير دو ما تيت قلت علاش ما نديرش بالباتور ولا اي بان جي اسيي انكرويابل اون ديريك اون موس جاتني ماشي خبيز تونس يعني فريمون اكستراوردينير الوغ واش نسحقوا في خبيز تونس كيما قلت لكم هنا درنا 4 حبات ولاد الدجاج درت كاس تاع 200 مليلتر موان دو دوا باسكو كاينه الشربات باش ما يجيناش حلو بزاف نسحقوا كاس يعني العبار كلش كاس ميزا بار لو سكر رايحه ندوب زبده هي دو بريفيرونس تجي افيك دو بور Mais comme في بلادنا الزبدة راهي elle est pas à la portée de tout le monde, elle est très chère. تقدروا ديروها ببور مارغارين ولا c'est pas grave.
مي اللي يقدر للزبده يديرها افيك دو بور. هذا ما كان. Mon pétrin, c'est une marque turque. Karaca. مانيش غلطة. Oui, Karaca. الله يسلمكم يبارك فيكم. ميرسي بوكو. بيان سور الزبده ما نديروهاش سخونه. انا اونتر تان باسكو ما بقالناش تمتم اون لو بريبار نحط لو فور يسخن à 170 degrés. نزيد شويه زبده هذه ما تجينيش كاس. Alors, de préférence, chaleur tournante, ventilo ou la normale. Bon, هنا ما يجيناش كاس، بصح انا نقص باش نحطو يبرد، نحط في الكاس باش يبرد لي. بسم الله. نزيد شويه. Alors, on va compter 10 minutes ensemble. On va يغلي الشربات باش نطفيو لها الفورنو ومن بعد حتى طيب بيان سور باش نديرو المزهر. فوالا. هادوك الكيلة هادي محبش تتعمر، مي سي با بوسيبل. Voilà. Alors, عندنا كما قلنا كيلة تاع الزبدة. نكملوا كيلة تاع الزبدة. كيلة تاع لا شابلور. الوغ لا شابلور انا نديرها في الدار، نديرها جا فيها لا ميزون. سورتو كي يكون عندنا هذاك لو بون بان، هذاك الخبز الخفيف ولا لا بريوش. On peut même la faire avec la brioche. نيبسوها، on la fait griller au four ونرحيوها. Donc voilà, عندي كاس toujours تاع 200 مليلتر. Voilà, الزبدة ça suffit باسكو كاين طرية في الداخل. Donc voilà, حنا واش قلنا؟ كاس تاع لا شابلور، نزيدو كاس لوز او بيان كاس لوز ولا كاس كاوكاو ولا مكسرات اللي عندكم في الدار. ماشي مرحي مليح، انا خليته كونكاسي شويه. جو في فو مونطري. بون الاصل تاعها بيان سور باللوز، مي اللي ما عندوش ولا يغوبلاس باغ اوتر شوز. هاوليك إلي كونكاسي شويه، شي ملحي فينمون. ندير لها ان باكي ولا ان ساشي دو فاني. الزبده بيان سور ما نديروهاش حتى تبرد. نزيد ندير لها لو زيس دو سيترون. ابري هاد لي بارفان هادو سي فاكولتاتيف، كل واحد واش من البارفان يحب. انا نحبها بلو زيس دو سيترون اي لا فاني. لي دو زاروم كي يتخلطوا مع اللوز اي تو، فريمون سا دون دي سافور مانيفيك. فوالا. واش نزيدو؟ جو كوا سي بون. مازال الشكاره تاع الخميره، لا لوفور شيميك اي سي بون. نستناو شويه الزبده تبرد. لو مول اللي حندير فيه انا هاوليك 35 سنتيمتر
sur 20 à peu près. 35 sur 20. وانتوما ديروا في لو مول اللي تحبوا، يا اوكان بروبليم. il faut pas يجي عالي بزاف وما يجيش حابط. انا je vais beurrer le moule. نزيد له اونطرون شويه تاع الزبده. Donc voilà. Le pinceau, il est où le pinceau? Bismillah. Voilà. Alors, نخلطو كلش. اخي درت كلش، راكم تشوفوا معايا. جميل، درت البسكوت، درت اللوز، مازال. بسم الله. الزبده، لو سكر بيان سور درتو مع ولاد الدجاج. on a tout mis, c'est bon. شويه على الماء تاع الشربات. مازالت لي غير الخميره، نديروها اون ديرنيي. On laisse les amandes pour après, pour la décoration. On les laisse de côté et on a mis هاد الخليط تاعنا ونحطوه يطيب. Donc vous voyez كي نخبطوا ولاد الدجاج مع لو سكر يجينا موسو. كي نطلعوا ولاد الدجاج مع السكر في الباتور ولا في البيترا، le mélange تاعنا يجي vraiment voilà. On va essayer de voilà. نحطوها طيب. نزيد نصبر شويه لو طون يسخن لنا لو فور. نحطوها طيب في غردها à 160. الشربات ما تجيش عاقده بزاف وما تجيش تاني بزاف خفيفه. دونك فوالا. هذه خلوها تزيد تعقد شويه. اي اون فا كومونسي السفيريه نحطوا لا صوص تاعنا طيب. شوفوا سا ديبون شحال البيض وشحال السكر. خبيز تونس ما عندهاش دي ميزور اكزاكت. انا درت بهذا الكيسان تاع 200 مليلتر، بهذا الكيسان هادو. معناتها هاد الكيسان هادو درت كلش كاس غير السكر ناقص منه 2 دوا، باسكو كاينه الشربات باش ما تجيناش حلوه بزاف وما تجيناش يابسه. دونك وي دونك فوالا. تحبوا لو بلاطو ماهوش كبير بزاف، il est pas très grand. 35 sur 20.
تحبوا تكبروا ديروا في لي غران فير هادو تاع 300 مليلتر. هاد الكيسان الكبار تاع 300 ولا فولي 250 ولا كل واحد ولاد الدجاج حتى يتعمر لك الكاس. الوغ عندكم الكاس هو العبار حتى يتعمر الكاس. سا ديبون ولاد الدجاج بالك يرفد يدخلوا لك 4 حبات بالك 5 حبات فوايي. دونك فوالا. الوغ نجيب الدجاج الوغ راح نديرها انا لي كويس دو بولي à 16. Voilà, je l'ai fait avec les cuisses de poulet. Dina Noor, alaykoum salam, صحة رمضانكم aussi. Alors ديروا شحال تحبوا. Avant tout نحطوا الدجاج تاعنا نحطوه يتقلى. هاوليك ندوركم شويه هكذا باش تشوفوا très bien. Ça va, vous voyez bien normalement. الزيت ما نديرش بزاف باسكو السفيريه راهي مقليه. الفوغ راهو سخن نحطها طيب 160. الشربات راهي عقدت احكو 10 مينوت تستغلي ربع راهي 20 بلوتو 25. دونك نطفي الفرنو ونحطها برا تبرد. باردون. فوالا. دونك فوالا. الوغ قلنا الزيت نحطو ندير 3 كويير. 1 2 و3 3 مغارف تاع الزيت. ونزيد مغرفه ماشي معمره سي جوست بور لو غو. ماشي مغرفه اللي درت نص مغرفه فوالا كيما راكم تشوفوا. اون دمي كويير تاع السمن. فوالا غنخلي الدجاج هذا يتقلى شويه خليه يتقلى. Alors, on va commencer la préparation de l'esphéria. On aura besoin bon هنايا نسحقوا فلفل الكحل والقرفه عود الملح والملح بيان سور. مي باغ كونطخ في السفيريه ما نديرش كامل الملح مي با اون بانسي ما نديرش باسكو elle sera plein de fromage. هذا حبه بصل كبيره قطعتها فينمون مي الوغ رحيتها بيدي. تحبوا ترحيوه رحيوه البصل. حبه بصل بور لا صوص. نسحقوا الحميصه بيان سور.
هنا يا ربي بسم الله. Alors, je sais pas si نقولكم حاجة, je sais pas si vous aimez le brioche. Normalement الناس كامل تحبوه. Alors normalement وإلا كنا منحيين نديره لكم demain mais sur YouTube. بريوش تاع خويا الكبير تاع حسناوي عبد الغني ديدي اللي نعيط له ديدي. Alors البريوش تاعو c'est sa recette. C'est pas ma recette. على كل حال ça se ressemble بصح تاعو elle est extra. واش نقول لكم. Alors نديرها ان شاء الله demain sur YouTube. Alors صحاب فرنسا اللي راكم في فرنسا البريوش تاع بول ولا لي كرواسون تاع بول يولوا ما يبانوش. مانيش نشكر في حاجتي اللي نشكر في حاجه خويا باسكو والله العظيم واحد البريوش انكرويابل. حتى تبرد. وي ميرسي كيكا ميرسي. واحد البريوش فريمون exceptionnel. Donc demain inchallah je vais le faire. Mais dis-le je fais le live parce que ça prend beaucoup de temps. يخمر en 2 fois le brioche تاع بول ما يبانش. oui quoique بول c'est pas mais bon كي ندوزو عليه ديك الريحه هذه كنوزاتير. c'est la même chose pour le brioche هذا. bon انا جابلي ربي نكمل هذه بالطبع وندوزو للسكينيه. شوفوا الدجاج راهو تقلى تري بيان. فوايي ونزيد نخليها يحمر. انا ماذا بيا يحمر. جو crois que c'est bon. هذا واش نسحقو البصل الملح ونديرها سي بون. نزيدو نجيبو لها الدجاج الحليب الماء زهر. لا الدجاج ما نسحقوش بزاف. نسحقو لها لو on aura besoin la levure. شوفوا رمضان شحال واعر. البارح très bien. سي بون نرمي البصل. شوفوا راهو تقلى حتى وين حب يلصق. وي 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 بيرل دوريون والله العظيم vous allez adorer. alors تدعيو لي بالخير تدعيو. j'aurai normalement voilà راني حطيت البصل. راني حطيت البصل دركا ندير لي زيتيس. alors pour le sel ندير نص مغرفه تاع العشاء et je rajoute pas.
وإلا جات مسوسه سي با كراف. نديرو الحميصه، عويد تاع القرفه، وندير فلفل الكحل. فوالا صافي تري لونطون ما درتش السفيريه فريمون. حتى جيت لهنايا لاسطنبول وجابت لي غاليه ما شيري، جابت لي المزهر، باسكو سفيريه بلا مزهر ماشي سفيريه. الوغ فوالا البارح كنت نوجد في لي انغريديون وشفت هاد لو باكي هذا، ما جو بونسي que c'était la levure chimique. Ça arrive à tout le monde على كل حال. Finalement c'est le sucre vanillé. Voilà. Alors مزية عندي، là je pensais que c'était la levure chimique. مزية عندي زوج نصاص. Voilà. تاع la levure يا اخي la levure. Donc voilà, رمضان يدوخ. Donc voilà. هنا سي بون. بعد ما رمينا لي زيبيس دوك نمرقو بالماء سخون ونخليوها طيب، نخليو لو بولي يطيب ونخليو الحميصه تاعنا تاني طيب، وندورو فيت في السفيريه ولا نوجدوها ونقليوها. دونك كوم ما كانش عندي المزهر السفيريه والله ما درتها صافي تري لونطون. فوالا راكو تشوفوا، نو راكوش تشوفوا. فوالا راني مرقت الماء، قويو شويه النار حتى تغلي لنا المريقه هذه، ونقص الفرن ونخليها طيب افو. الوغ خبيز تونس اللي راهو في الفور نورمالمون ياخذ لنا الوقت اون دمي اور. جو ريفيان طلع شاربات برك. راح ندير المزهره باسكو حنفرغها لهنا. Je vais mettre l'extrait تاع المزهر. فوالا نديرو هذا ونزيدو نديرو هاد ليكستري. فوالا مي نشوف قبل الا بردت باش ندير لها المزهر. هذا شنو مازال شويه. الوغ on commence par السفيريه. الوغ شوفوا تحبوا تبلوا السفيريه في البسكوت او بيان انا عندي خبيزه غريي، الي غريي ماشي بك مرحيه. دونك سي لو ميم برينسيپ. نشمخها بالحليب. فوايي راهو شوفوا كيش راهو، شوفوا يتفتت وحده. فوالا نشمخها بالحليب، نقطع هكذا دي بيتي مورسو ونزيد بيان سور لا شابلور. هي بالبسكوت وحدها تنطم تجي تري بيان، سورتو بسكوت لي يكون تاع الدار في ميزون تجي تري بون. الوغ السفيريه كاين كيما انايا نو غرومير، ما غرومير ماتيرنال الله يرحمها، مي لي طون تاع ما مير الله يرحمهم كانوا يديروا في السفيريه يديروا لها بصيله صغيره يقطعوها رقيقه وشويه معدنوس.
هادي سي افو دو فوار. ايه والله يا لغة الضاد. او لا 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 لا. كاساتاي سا مي مونك وي. الوغ يديروا لها شويه بصيله، حبه بصل صغيره وشويه معدنوس، يقطعوه رقيق ويديروه داخل الخبز. حنا انا وليت ما نديرش، انا ما نديرش دو مومون كو لا صوص راهي فيها البصل لارجومون سوفيزون. الوغ الملح باغ كونطخ ما درتش هنا. فوالا. اي وي. سي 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 جيمي بو عليا جيمي مزيان ما زدتش. عبالكم كي شفتو هكذا قاعده نقول يا ربي واقيلا ما درتش. فوالا درت غير شويه يا حلاليه. شوفوا نحيه منا نخبيه باش ما يديرليش مشاكل هذا الملح. ولا لا الوغ السفيريه ما فيهاش دي ميزور اكزاكت. هنا راه ابوبخي راه كاس حليب، مي جو في فو مونطري لا تيكستور. كاس حليب ندير له انفيرون نص كاس ما زهر. هذا إلي با فور. نقولكم حاجه ما كاش قد. ايه اختيتي واش بيا والله غير واش بيا. مزيان فقت مزيان فقت وي. ما كاش قد المزهر تاعنا. مكان مي بون ميو كو ريان. الوغ وي سي بون. نبدا نشمخو في هذا الخبز هذا. وي سي لو ميم سيستيم. انا هاد السفيريه هادي تفكرني في عمتي فاطمه. والله غير السفيريه تاعها اليتي اكسيبسيونيل. البارح كنا نهضروا انا وخويا الكبير على السفيريه تاعها، انا وديدي. السفيريه تاعها لي تري بون، الله يذكرها بالخير و مسكينه لي تري مالاد وربي يشفيها ان شاء الله. دونك فوالا نزيدو نبلو. اي ما طونط باغ كونطخ عايشه ديرها بالبسكوت تاني، غير بالبسكوت وتجيها اكسترا. دونك فو فوايي سي كل واحد يديرها كيما يحب. وبكري ما كانوش يشمخوها بالحليب، بالماء. مي انا جو بريفير الحليب سي ميو. فوالا انا درت لها ابوبخي خبيزه هذيك. سي ان بان، سي ان بوتي بان. امين يا رب العالمين. ربي يشفيها وربي يشفي بابا، ربي يشفي ان شاء الله كامل المرضى المسلمين ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. هذه ما طونط عمتي هي اللي رباتني، تربيت معاها. جو لام بوكو، جو لام بوكو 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 بوكو. فوالا شوفوا الخبز راهو شمختو تري بيان. شوفوا كي شراه سي بون. جو راجوت با الحليب، سي تيرميني. ما نزيد لهاش الحليب. هكا واش ندير كي شغل اون فارس ونطن بلا شابلور. هذه هي. ندير ولاد الدجاج. بسم الله. وحده زوج حبات pour le moment. Je mélange. Alors سفيريه دواها سي الفرomage، ما نخبيش عليكم. رميت قريفه، درت لها ابوبخي نص مغرفه تاع العشاء تاع القرفه.
لو فروماج رابي كل واحد انا هذا شريته ودرتو فيه 30 غرام دو 30 غرام 30% de matière grasse. دونك فوالا وانتوما كل واحد يدير على حسب مقدورو وعلى حسب واش يحب وعلى حسب فوالا. ودركا راح ندير لها فروماج فوندو. يا اخي في الترك ما عندهمش فروماج فوندو هكذا قوالب كبار، عندهم هادو بورسيون. الوغ تحبوا ديروا غير بورسيون شويه بورسيون شويه رابي دو بريفيرونس. يا ربي ما نسيت والو، مازالت غير لا لوفور. الملح كيما قلت لكم ما نديرش باسكو الخبز مالح، لا شابلور مالحه، دونك جو راجوت با دو تو الملح. كبرت كلشي، درت بزاف واقيلا نورمال. فوالا هنا درت 2 3 4 5 6 7 8 بورسيون جو بونس سي سا. الوغ جو راجوت الخميره تاع البولونجي في هاد لا كونتيتي. انا ندير ان باكي ونزيد حبه ولاد الدجاج. دونك درت 3 œufs. Elle est bien riche, hein? Je mélange très bien. ونزيد ندير un peu de chapelure parce que le mélange هذا راهو جاري. نطمها بلا شابلور. نقول لكم حاجه، نزيد لها قريفه، ما طلعتليش بها ريحه القرفه فيها. Bon après قرفه c'est à vous de voir. Voilà, دركا ندير لها لا شابلور. ونديرو كويرات ونحطوهم دو كوتي ونقليوهم. فوالا سي بون. شوفوا كيش راهي حاكمه روحها. نقول لكم حاجه، نوكل كامل الجيران معايا اليوم، كامل نخرج لهم تبسي تبسي. فوالا شوف. دونك فوالا واش نديرو درك؟ اون فوا نطلعو على خبيز تونس. باسكو ريحتها راهي تشهي. وي طابت نورمالمون. دقيقه نشوف هذيك الشربات. تري بيان. راني حطيتها في المزهر. الوغ هادي نورمالمون سي بون، نحيها. نقول لكم زيد لها شويه برك من التحت، لا كولور تاعها ماهيش شابه. دونك جو راجوت نزيد
là un petit moment. Voilà. Allez, maintenant نقعدوا هنا. On va juste voilà. أنا نجيب هكذا un petit truc اللي فيه الزيت باش يديا ما يلصقوش. Ça va, vous voyez bien. نزيدو نحطو شوية. Voilà, je crois que c'est bon. Alors, faut pas نساو خبيزتونس. Je vois pas du tout ça, les messages. نجيب un plateau. Sinon ما نقليهاش كامل. Je vais voir. سامحوني pardon 2 minutes برك. Très bien. Maman Moufida, Aslema. Aslema, comment vas-tu? Ça fait plaisir. Moi aussi, moi aussi. Moi aussi, Maman Moufida, Rabbi Aïchik. Merci beaucoup. Je t'embrasse très très fort. Rania Habibti. Maman Moufida, Aslema. Ya Rabbena, ya. Pourquoi je suis lente comme ça? Et ben voilà, j'ai pas su comment faire. نهار نعرف نهار ما نعرفش. يا ربي العزيز اللهم زدنا علما يا رب. استغفر الله. كنت تشوفوا واش راهو صاير فيا. Je reviens. Très rare, parce que هكذا c'est vraiment pas évident. Je travaille comme ça et je vois rien, c'est loin. 2 minutes et je reviens. Bon, هاد خبيز تونس راهو طاب. حنا نجبدوه ومن بعد نحطوه يبرد ومن بعد ندورو للصفيليه.
فوالا انا هكذا نحبو. il est bien doré. شوفوا كي شطب من التحت. très très bien. طاب très très bien. دونك بسم الله احنا جو سي با الا راكم تشوفوا. وي راكم تشوفوا. نبدا نسقي فيه بيان سور بعد ما درت المزهر. هو سخون والشربات بارده. هي الكيسان تاع 200 مليلتر تجيكم الشربات جوست. انا اليوم درت شويه بزياده باسكو جوغي بوزوان نسحقها من بعد. فوالا سي بون. نزيد هاد لالوش وما نزيدلوش بركه عليه. نخليه يشرب في عقلو. فوالا هنا وقعد لي ابوبري كاس. انا ندير له ان بو دو. تحبوا ديروا لي زامون ديفيلي، ديروا واش تحبوا. فوالا ونزيد له رشه رشه تاع لا بيستاش باسكو راهي كاينه اوترومون. فوالا وخليوه يبرد في عقله. وين نخليوه هنا. فوالا الي ندورو للسفيريه درك. سي بون اون فيني. Oui, je l'ai fait عاد نديرو بنواتي نوازيت نواتي اموند moitié noisette moitié amande. تاني c'est très bon. Oui. بسم الله. alors les بول ديروهم كيما تحبوا. انا نحبطهم جابلاتين تو بتي بو، ما نخليهمش هكذاك مدورين. او كل واحد يديرهم اسا فاسون كيما يحب. يا با دو بروبليم. هاد الامورات هادوما كامل. ناصره نعيت على السلامه. merci beaucoup. وي سبحان الله. عنده بنته. وشنو كاين ناس اللي يديروا له 2 باكي د لوفور. سي ترو يجينا هذاك لو غو هذاك تاع نقو شغل رانا ناكلو في لومو في ايزيس تاع زمان. والله ما يجي. سي فري يجي بزاف عالي. مي اكوا بون ان باكي سا سوفي لارجمون. Il y a une dame Shahrazad
Perle d'Orient, قالت لكم répondez là. Répondez, je sais pas qu'est-ce qu'elle a posé comme question. دركا نطيب خميرة خبيزة وي هو ماشي لازم محسوب اللوز ولا ديروا واش عندكم وهذا ماكل مام بالكاوكاو تجي بنينه وتجي تشهي وتجي فورميدابل. Sherazade. Sherazade. Coucou Nadia, Aslama ma soeur. Aslama اختي. شوفي لو فروماج. نقول لك حاجه لو فروماج ترك تاعهم والله ما بنين. Il est pas bon. عندهم كاشر بينير كاشر بي لو ميور اللي فيه بزاف لو غرا. انا هذاك جو لاشيت با. Il est trop gras. هذاك il est bon. شوفي اقراي كيفاش يقولوا يا ربي يام يار ça veut dire il est composite normalement il est مانيش غلطه وي je vais vous confirmer normalement c'est ça دوك نشوف الفرomage اللي عندي ان شاء الله نعاود نتفكر مور ما نغسل يديا نعاود نقول لك لو فرomage اللي مي سينون لي مارك كل se ressemble. Bon, il est pas bon بصح في الماكله في العجيجات في وين لازم الفرomage في لي غراتا يجي بنين مي هكذا كي ناكلوه هاني يجيني كي الصابون il est pas bon du tout. Merci beaucoup pour votre réponse. C'est rien, c'est moi qui vous remercie. C'est rien du tout, c'est avec plaisir. ماشي كيما le fromage blanc. هذاك باياس بينير. باياس بينير اللي يجي comme le سي مع سلامة. واش راكي هادي غيبة سافا. Tu embrasses très fort Nour. سمعتوا فوالا راني مع لا دام اللي تهضر لي على الفرomage باياس بينير سي كاين المالح كاين المسوس كاين يا ديفيرون مارك. انا عندي ماركه وحده نشريها il est très bon. Ah oui, la levure chimique bien sûr, la recette تاعها بلا levure chimique. Bien sûr. Moi je l'adore. اي مش حنحبها سفيليه. Oh mon dieu mon dieu. Je l'adore. واليوم والله درت لا روسيت تاعي اللي كنت نديرها ديبي مون جون اج ملي كنت صغيره. عمتي شفت عمتي كيفاش ديرها. عمتي elle le fait de cette façon et voilà. واللي يحب كاين اللي يحبوا ياكلوها ناشفه ما يديروهاش في لاصوص. بون ابري لاصوص سي لا ديرنيير مينوت. انا ما نحبش هذيك السفيليه اللي تحطوها في التبسي وتسقوا لاصوص. لازم تدخل لها المريقه لداخل لازم تشرب. دونك لا ديرنيير مينوت واحد يديرها هكذا غليه وحده ويرفد يديرها في لاصوص. ابري سا ديبون السفيليه اوسي الا كانت خفيفه يتو تربيو لها لاصوص من الفوق بوتيتر سي بوسيبل. دونك فوالا اي يا ربي كسكو جالي دير لا غاشي واش راح نهضر توجور على السفيليه. اللي يحبوها ناشفه اللي يحبوها ناشفه لي ريبونس راهم حابسين جو سي با بوركوا. الوغ اللي يحبوها ناشفه يزيدوا يديروا لها
يزيدوا يغمدوها في لا شابلور باش يجي هذاك لو غو كروستيون هذاك يجيو كوم دي فوالا. بون انا جو في با فير تو سا باسكو نقعدوا هنا ونكمل هاد لو بلاطو هذا ونحبس. ان توكا الجيران عجبهم الحال. مي فوازان درت لهم لو بان هذاك لو بان زعما سي تركا سي ان بان ترك ونخلعوا فيه والله العظيم. شفت ديدي المشكل، شفت انا مزيه يونس جي با دو بروبليم الحمد لله. وليدي واش نحط له ياكل والله غير واش نحط له ياكل جي با دو بروبليم. ميس فيلي en général يحبوها الناس je sais pas enfin les enfants et tous les jeunes et je sais pas c'est des goûts. عجبهم لو با عجبهم البريوش هذاك دار حاله تاع ديدي يعطيك ويمنك يا خويا. فريمون عجبوهم لي بلا. Faites-nous des desserts à base de قطايف والله غير سي فري جو دوفي فير والله غير جو دوفي فير ان شاء الله والله غير ندير. دايوغ جي برومي للناس العوامه اللقمه هنا يعيطوا لها تاع الترك الي فريمون الي اكسترا. تاني عطيت لهم يمون بوزي لا كيسيون ولا شريتيها ولا درتيها في الدار. قلت لهم نو درتها في الدار واش بيكم هكذا. Alors, زعما c'est des Turcs, hein. Donc, vraiment, جات extra. Et pourtant, ما كترتش la mesure. وجاتني une boîte جات غنية عمرت لها باطا الجيران مديت يعني mais elle était très très bonne. والله vraiment. Et puis, qu'est-ce que j'allais dire? Donc voilà, j'ai promis à اللقمة نديرها وراني درتها sur YouTube العوامة. et j'ai promis aussi الكنافة نديرها في رمضان والله je vais la faire بإذن الله هاد اليامات باسكو franchement ça passe très très vite. 12 يوم ديجا نهار تنين ليلة الشك ليلة النص ليلة النص pardon. Donc ça passe très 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 vite. وحنا ان شاء الله وإلا كنا منحيين وإلا حب ربي العزيز يبداو 10 الأواخر. moi je vais commencer le premier gâteau. ça sera مقروط قسنطينة parce que مقروط قسنطينة c'est le seul même نديروه 15 jours avant يقعد هو juste il faut الإنسان يحطوه في الألومنيوم وفيه une boîte تاع الحديد ولا une marmite تاع الحديد. voilà. Donc les gâteaux ça sera turc et algérien. voilà. نديروا كرابيه يعيطوا لها الغريبيه تاع الترك. Oui, eh ben c'est comme ça, Ramadan ينقلب لساننا. Donc voilà, on va faire, Inch'Allah, on va faire plein de bonnes choses. Oui, là que بربي العزيز. Donc, moi je crois que c'est bon. Moi je pense que c'est bon. يكفيو هادو. يا تباركة. Ça suffit. وهذه نحطها dans une boîte. La prochaine fois Inch'Allah, je la trouve واجدة. ما قعدتش بزاف mais quand même. نصيبوها واجدة إن شاء الله. هذيك البريقة مسكينة ما طليناش عليها.
لاس ايسي. انا جبت المقيله باقي نعاود نجيبكم لهنا باش نقليو سفيريه اي سي بون. نقليو سفيريه السلام عليكم. فوالا بهجة جمعي سي سا جيميو. سلام نزيهة، ديزولي ولا غلطت في الاسم تاعك. كيميل بونجور. Alors, on aura besoin de ça. On aura besoin peut-être la fourchette. نطلو على la sauce. Alors, le poulet tape très très bien, évidemment. الحميصة aussi. Alors, أنا واش ندير؟ نحي البولي باش نحمرو. لو لايف يقعد لي هذا وين جاو، يا اوكان بروبليم. Alors, moi j'enlève le poulet قلت لكم باش ما نحبوش هكذا يقعد. malgré que تقلى très très bien mais لازم يتحمر. quoique la vraie recette ما يحمروش، يخليوه هكذا لو بولي صح. معليش بون. الحميصه قام هربوا لنا شي حبيبات يوليو لبلابي مي سي با غراف. بون نزيد شويه تاع المريقه ونطفي الفرنو. فوالا انا نحط لو بولي يتحمر. يفو با ننساه نحط المقله، نحط الزيت يسخن. entre temps نزيد الماء سخون شويه برك. فوالا دونك فو فوايي ريحه القرفه راهي تشهي ومريقه. الي بلانش درت لها غير العود تاع القرفه سي تو. دونك فوالا نخليوها تغلي 2 غليات ونطفيو الفرنو. صافا راكم تشوفوا voyez bien. Alors ندير الزيت تاع لا ديرنيير فوا ونزيد الزيت جديده. فوالا فوالا راح نشوف البولي نجيب انا تبسي. دونك قلت نجيب تبسي بور سفيريه.
ديزولي مانيش كامل نقرا. شوف هذا بلا شرب. راهو كي العنبه فوايي. شوف خليوه يزيد يبرد باش نقطعوه من بعد. الوغ الزيت سخنت ولا سخنت تري بيان. نقص لها الفورنو باش ما تخطفهاش. ولا سخنت الزيت. سي بون. الوغ بسم الله يا ربي. هي سي با انورم زوج مقلات. فوالا ندير هذه بقى ندير مقيله وحده. النار الفو با كال سوا قويه. شوفوا كيش راهي النار. فو مويان. هو ما راهوش يبان بصح. السطاج بون التليفون تاعها. فوالا امين يا رب العالمين. ان شاء الله ان شاء الله ربي يشفي كامل المؤمنين. الوغ نسيسو عليها غير بالعقل برك. الوغ كيما قلنا واش اللي يخففها سي لو فروماج. بلو نديرو لها بوكو دو فروماج بلو تجينا خفيفه وبنينه. Ça sent bon.
سامحوني راح نطلع على لو بولي. شوفوا جات عندي ما نهدر. vous allez voir بعينيكم كيفاش تشققت كامل. alors il faut طيب très bien تتحمر très bien ما نتقلقوش عليها. normalement راكم تشوفوا شوفوا كيش مشقوقه والفرomage كامل حاب يخرج. فوايي واش نقول لكم. هذه سي بون غادي نحيدها. مي سفيريا لو شارم تاعها لازم تجي طيبه تري بيان، تجي محمره تري بيان كيما يحب الخاطر. فوالا نزيد نقلبها اونكور ومن بعد نحيها. الوغ راكو حابين قطايف تاع لا كريم تورك، وانا ولا غير توحشت القطايف تاعنا. بون ابري قطايف تاعنا جو بونس كو سي با لا بين نديروهم انصامبل، سي كونو الناس كامل يعرفوهم. نديرو حاجه اللي الناس ما يعرفوهاش. دونك الوغ سفيريا هذه بوسو ولا تنسو. واحد الريحه بصح ولا لا ولا لا ولا لا ولا لا. ما جادور كيما قلت لكم السفيريه نحبها المتوم. هاد لي بلا هادوما كامل والله تاع سامدي ابسو الوغ لا تاع اللحم. جو بريفير لو بولي ولا البواسون que la viande. اللحم تاني بنين عنده بنتو، مي يعني للصحه تاع بنادم الانسان. الوغ لي سافور تاعنا سبحان الله وحدهم قريفه مع المزهر و فوالا وفرomage سي هذا نحب شي الحباش. شوفوا كي شتات تبرد بك ونحلكم. شوفوا فوايي شوفوا كيش راهي فارغه لداخل. شوف مي الوغ الي فيدا كاين فيها غير الفرomage برك. دونك فوايي وتجي محمره تري بيان. شوفوا يعني بلي محمره كو سا يا با تنحرق. شوفوا فوالا. الوغ انا هاد لا روسيت هادي سي ما روسيت، سي لا روسيت تاع عمتي. و تاني بون ابري مو جي موديفي شويه كنت عارفو نزيدو نقصو. دونك فوالا
ابخي السفيريه سي با كل واحد يديرها اسا فاسون. هذه هي. الله يسلمكم. ميرسي بوكو. ان شاء الله وزالي اللي مازال ما داروهاش ان شاء الله يديروها وياكلوها بالصحه والهنا ان شاء الله. دونك فوالا. كاين بزاف الله يعطيهم الصحه اللي تقلقوا عليا قالوا لي واش هاد الغيبه يا اخي غير الخير والله غير سي تري بون ساغا تيما والله. عباكم راهي قاتلت ماشي ما فهمتشها شو با ترو مي هاد السفيريه هذيك ميم اسمها كنحيدول. déjà que j'adore et puis ça fait très longtemps que j'ai pas mangé على جال المزهر. نحب ندير حاجه بقانيها. في أنقرة j'avais pas le mazhar donc vraiment Perle d'Orient, il n'y a pas de souci. ديدي شفتوا لا تاع الجزائر قديمه وي. الله يسلمك خويا ميرسي. انا كي سبحان الله الحاجه كي تتقلى وتتشقق عارفوا تجي مليحه ولا قعدت ممسوحه هكذاك سيك الداخل راهي لابوز وراهي بيتون ارمي كيما يقولوا ولا الحاجه تشقت في كلش في كلش كيما الغريبيه كيما الكروكي كيما بلان شوز. دونك فوالا انا نطفي الفرن. يعني جات كيفاش نقول لكم او يقول لي واحد الراس نكمل هذيك اللي درتها من بعد ابخي جوغي طون. شوف راح نهضر ونسيت يا ربي العزيز. c'est-à-dire que حكمه روحها دونك تحمل نحطها في لاصوص لا ديرنيير مينوت en même temps الداخل elle est vide. الداخل elle est vide. نطفوا على المريقه سي بون. دونك تحمل لا صوص elle supporte la sauce. Elle est dure en délicatesse si on veut. Je sais même pas s'il existe دونك فوالا هايليك السفيريه ديالنا والله العظيم غير جات تشهي. شوفوا كاشبه. انا نروح نجيب لو بولي نكملو نديرو دريساج. الله الله هاوليك لو بولي تحمر حمرته في الفوغ ودروكا نحطو في نحطو لو بولي محمر في لاصوص بيان سور باش ما يتبسلناش وما ينشفش.
انا نحط حبيبات بيان سور، ما نحطهاش كامل، نحط حبيبات تاع سفيريه، سي جوست بور فير لو دريساج. شوف فايي تحكم يعني، راهي حكمه روحها. وراهي الحبيبه نحلكم. اتاندي هذه محلوله، هذه حليناها واقيلا من قبل، نحلو اون اوتر. شوفوها لداخل، فوايي كوم الي فيد. شوف دونك سامحوني على كل حال، رانا كامل صايمين، شهيتكم في الجنه. انا نكمل لو دريساج. Merci beaucoup. Allah يسلمكم. C'est avec un très grand plaisir. أنا هاد الكلمة كي نقراها merci beaucoup يعطيك الصحة، elle vaut pour moi, je sais pas. C'est le plus important. Merci beaucoup. Anna, on va faire le dressage. ونقطع لكم aussi خبيز تونس. يا ربي ديك الريحه. سي بور سا اللي طيب في رمضان عنده الاجر وعنده الحسنه، سي با ايفيدون يعني بيناتنا. لا غير ماهيش حاجه سهله. moi j'adore انا نطيب avec un très grand plaisir. كنصيب من الليل نوض وانا نطيب وانا في لا كويزين، جو سور با. alors voilà نزيدو نديرو وريقات معدنوس. attendez. J'avais un demi-citron. Bon, moi personnellement ما نديرلهاش القارص، مي كاين اللي يحب يدير لها القارص. Merci beaucoup, merci. يعطيكم الصحة وشهيتكم في الجنة إن شاء الله. Bon, après, je vais faire un joli dressage.
بون جو بونس كو نجيبكم لهنا بوغ باش تشوفوني كي نقطع خبيز تونس تو سكي ريست ونخليكم ترانكيل. فوالا هاي الكسفيريه ديالنا نحطوها دو كوتي ونجيبو الوغ كيفاش نقطعوها مقيرطات ولا دي كارو بلوتو دي كاري. Je pense qu'on va la couper مقيرطات. Ce qui est bien هاد لو خبيز تونس هاد لو غاتو هذا on le mange le jour même. هذا إلا درناه الصباح très bien يريح. يا مقيرطات يكونوا عندنا بزاف لي شوت. ما جاتش عاليه بزاف فيي شوف شربات قعدت هنا في لو فون ما كانش شوفوا كيش راهي شاربه تري بيان. شوفوا فيي راهي شاربه تري بيان. دونك واش نقول لكم الخفه يا غيان دو تو والله العظيم تقولوا ما راني رافده طرف في يدي فريمون تري ليجي. نزيد هذا اي سي بون باش ندير لها لي كيسات. بصح هذا الطرف ما عجبنيش باسكو سي لو بور. نحط في التبسي باش نوري لكم. فوالا شحال كبار هادو. نو سي ترو نو سي ترو. بون هادي الاولانيه اجوتي الشربات. هذا لي كيسات جون اي با عندي هادو بزاف صغار. alors j'en ai soit des grandes caissettes soit des toutes petites caissettes. Donc les petites caissettes c'est trop petit. Attendez, هادو تاع لي تروف هادو. Bon c'est pas grave, on va le présenter comme ça hein.
نوريك خبيز تونس ديالنا، ماشي داك العالي هذاك بلا طباع، تاع دو باكي دو لوفور. دونك فوالا ان سول باكي دو لوفور ويجينا خبيز تونس يشهي. هذه هي والسفيريه ديالنا هايليك. جو في فو لا مونطري اونكور اون فوا. مور ما شربت لاصوص، شوفوا راهي معمره بلا صوص، ما زغدت ما تكسرت ما حتى حاجه. شوفوا شوفوا كيش راهي مانيفيك. فوالا دونك هذا هو واش درنا اليوم. هادو هما لي غوسيت لي لي بارطاجي افيك فو. ان شاء الله عجبكم الحال، ان شاء الله vous avez passé un bon moment. سامحوني دقيقه برك. دونك فوالا الوغ فوالا انا ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه. ميرسي بوكو de rester avec moi, merci beaucoup. يعطيكم الصحه. Oui, tout à fait, Perle d'Orient. نسيها s'il te plaît قولي لنا كيفاش يديروا أزمة سلطة. أزمة سلطة أنا درتها بليزيوغ فوا في لي لايف. درتها في elle est sur YouTube une petite vidéo. لغة الضاد ادخلي في يوتيوب راكي تصيبي فيديو صغيرة تاع 10 دقائق ولا 15 دقيقة، راكي تصيبيني كيفاش درتها. كلش خضر في خضر يترحى يتقطع فينما. باردون لا صوص لا فينيغريت تاعها طوماطيش كونسونطري، الفلفل كونسونطري، القارص، بوكو دو سيترون، الملح، لي زيبيس اللي كاينين، لي زيبيس الملح، فلفل الكحل، تجي هكذا تجي بيان اسيزوني. ميرسي ساميه يعطيك الصحه. يسوت ولا عندك يسوت هنا يدخل الدور تاعو باسكو الى ان غو رايح لاسيديتي اي بي عنده فايده كبيره. دونك فوالا المهم تدخلي في يوتيوب راكي تصيبي لا فيديو. داكوغ انا نقول لكم الى ديجا كاميم قريب 5 حنا عندنا. C'est moi qui vous remercie. Blemzia. Elle est très facile et très bien expliquée. تبعي وتاكليها ان شاء الله بالصحه والهنا. دونك فوالا مي زامي انا نبقيكم بخير وعلى خير. نقول لكم ان شاء الله في الملتقى، وإلا كنا حيين رانا نتلاقاو samedi prochain. Sinon peut-être avant. Donc voilà. Et il y aura inchallah du nouveau sur YouTube. بإذن الله هاد لا سيمين استناو البريوش et كنافة بإذن الرحمن. alors نقول لكم بقاو على خير، صحة فطوركم في أمان الله، مع السلامة.